فيوفا فيوفا لا طب ما انت بتعيط ليه وتزن ليه؟ ما تخافش وجع واحد خلاص ده عسل ده ما شاء الله خلاص ما تخافش خالص ده عسل ايوه خليك قافل اوعى تفتح خالص اقفل بقك شويه اقفل بقك اوعى خلاص ده عسل ده ما شاء الله خلاص مش عسل انزل شويه انزل شويه طب انا اعمل العيون اسال العيون دي زرع ايوه وبعدين بقى خلاص كده افتح مطر يلا بقى فيوفا فيوفا لا طب ما انت بتعيط ليه وتزن ليه؟ ما تخافش وجع ما وجعني كمان ده بيساعدني يعني ده في كحول كحول ماشي افتح فيوفا كده فيوفا فيه؟ خلاص يا جماعه مش انا حاجه كده في وجع في لا استنى نشوف الحته دي هنا في وجع هنا في طب والله سبحان الله هيجي معاك افتح كده طب بص هنغسل بقى الميه نغسل الميه كده في وجع ها كده مفيش اهو طب ما انت عسل اهو يلا عشان تروح انت مش بحب بعد لما بتكون عامل بحب
ده ولا لا؟ لا ما خدتوش عادي عشان اديك حقنة كده. حاسس حاسس في حاجة لا حاسس كده؟ حاسس حاجة؟ مش هتعرف تاكل على اللحية دي. لسه بجد؟ مش هتعرف تاكل على دي؟ عض بقى عض عض. هي كده يلا.